إذا l'influence des facteurs climatiques sur la répartition des végétaux، يعني تأثير العوامل المناخية في توزيع النباتات. Les régions de répartition de cèdre marocain cèdre atlantica. المهم السيدر هي شجرة الصنوبر على ما أظن، على ما أعتقد بالعربية. المهم السيدر، واحد الشجرة سميتها السيدر. La cidre au Maroc est un arbre occupant une surface environ 133 650 هكتار. يعني كاينة في واحد المساحة اللي كبيرة بزاف، هي هادي فاس وهاد البلايص. يعني هاد المساحة تقدر ب 133 ألف هكتار تقريبا. ريبارتي سيغ لو ريف، كتكون تقريبا غير في هاد المناطق الريفية وجبال الأطلس. سيغ لو ريف اي لو هوت اي لو مويان داطلاس، يعني الأطلس الكبير والأطلس المتوسط. دون لي زون مونتانيوز، في المناطق الجبلية، سيغ دي زالتيتيد كومبري اونتر 1500، يعني في altitude، يعني علو ديال الجبال يتراوح ما بين 1500 متر إلى 2500. Il se caractérise par des racines courtes، يعني الجذور ديال هاد الشجرة صغيرة ما كتدخلش بزاف في التربة. Alors pourquoi le cidre existe dans les régions limitées؟ السؤال مطروح، علاش هاد السيدر هذا كاين غير في مويان داطلاس و لو هوت لو اي لو موين داطلاس لو ريف، يعني علاش كاين غير في الريف وفي الاطلس الكبير وفي الاطلس المتوسط في جبال، كنهضر على الجبال. هنا غنحطو فرضيات. ممكن نقولوا ان هاد لو سيدغ هذا كيأثر عليه لو سول، يعني كتأثر عليه التربه بحال لاسيديتي ولا لا بازيسيتي، يعني السول كالسيكول كالكير او بيان السول سيليسيو. او بيان ان هاد السيدر كتأثر عليه دي فاكتور كليماتيك، عوامل مناخيه بحال التساقطات والحراره. في الجبوله كتكون التساقطات كثيره والحراره قليله. حنا دابا عندنا جوج فرضيات خصنا نتاكدوا منهم. الو نبداو بالفرضيه الاولى اللي هي لو سول، يعني لي فاكتور اضافيك. عندنا لي ريجيون وعندنا لا ناتور دي سبسترا جيولوجي، يعني كل منطقه والنوع ديال التربه اللي فيها. سي بون. عندي كتامه فين كاينه كتامه؟ كاينه في الريف. التربه اللي فيها هي تربه كوارتزيت شيست، يعني فيها تربه شيستيه وكوارتزيه. عندنا شفشاون وبيان الشاون فيها تربه كالكيريا. الشاون حتى هي الريف وفيها هاد السيدغ هذا، دونك تربه كالكيريا كالكير. وعندنا المويان داطلاس اورينتال اللي فيه هاد الشجره هادي، فيه الشيست اي غوش ميتامورفيك، يعني صخور متحوله والشيست. عندنا بولمان، بولبلان او ما عرفتش فين جات هاد المنطقه. المهم فيها الشيست. وكاين موين داطلاس سونترال فيه الكالكير وازرو اي تيمحضيط شي منطقه امازيغه فيها البازال. الوغ هاد لا فيغور هادي شنو فيها؟ لا ناتور شيميك دي سبسترا جيولوجيك سيغ لوكيل في لو سيدغ. اذا هاد المناطق كاملهم فيهم لو سيدغ، كاع هاد البلايص باش كيتميزوا هاد البلايص فيهم تربات مختلفه. اذا شنو يمكن لينا سي كيف يمكن لينا نقولوا من انطلاقا من الجدول ان لي فاكتور اضافيك ما عندهاش تاثير على توزيع ديال هاد الشجره هادي. هو فيما لقى بسم الله، فيما لقى كينوض الكالكير الشيست لي غوش، فيما لقى البازالت لي غوش ميتامورفيك ما عندوش مشكل. اذا ما عندوش مشكل مع التربه. دونك ا بارتير دو لاناليز دو طابلو سو يفون ديتيرميني لو او لي فاكتور كي انفلونسي سيغ لا ريبارتيسيون دو سيروما. وهادشي قلناه. دونك الخلاصه le cèdre pousse sur tous les types du sol, donc n'est pas influencé par les facteurs إضافيك. المهم هاد ستيلو عندي. المهم ما عندوش تأثير العوامل المناخية. انت الله يهديك شنو غادي، الله يهديك. سي بون مزيان. اشنو بقى لينا؟ شفنا الفرضية ديال
l'influence du sol خاطئة. دابا نمشيو للفرضية ديال climatique. Donc l'influence du climat sur la répartition de cidre au Maroc, en se basant sur le document ci-dessous, on répondait aux questions. عندنا هنا إفران وعندنا طنجة. إفران هي كاينة في الأطلس وفيها هاد السيدر هذا. طنجة ما فيهاش السيدر. إلا رجعنا هنا هي طنجة فين كاينة شفتوها ما فيهاش السيدر. إفران كاينة في هاد القنيتة هادي وفيها السيدر. الوغ بينا نقارنو بلاصة ما فيهاش السيدر مع بلاصة فيها السيدر باش نعرفو مال هاد السيدر مقلق علينا ما كينوضش في البلايص، ما كينوضش في جميع المناطق. إذا عندي هنا الحرارة الدنيا في الأشهر جونفي فيفري اكسيتيرا. عندي الحرارة القصوى، عندي الحرارة يعني المويان من بين هادي وهادي. إلا هزيتي 8.5 وزدتيها 4.2 وقسمتيها على 2 غتعطيك 6.35. هذا المويان دو طومبيراتور مونسييل. يعني كنهزو هادي زايد هادي وكنقسموها على 2 كيما قلت لكم ديك الساعة. هادي زايد هادي كنقسموها على 2 كتحط هنا. هما عطاوك حسبوا لك كلشي هادو التساقطات. دونك طنجة إفران. السؤال الأول كالكولي لو بريسيبيتاسيون انيول بور شاك ستاسيون إفران إي طنجة. اش غدير السي محمد ولا لا اش غديري؟ Pour calculer les précipitations annuelles, c'est l'ensemble des précipitations mensuelles. Donc pour Ifran, اش غديري؟ غتجمعي هادو ولا غتجمع هادو هاد التساقطات وغتلقى لي بريسيبيتاسيون انيول حيت هادو لي بريسيبيتاسيون مونسيال. بور طنجة كذلك غتجمع هادو. دوني لا فالور دو لا مويان مونسيال دو لا تمبيراتور بور لي موا جويي. Pour le mois juillet, en définissant la température maximale et minimale. المهم جويي فينا هو température minimale هي 11 maximale هي 30. المويان كيفاش كالكولينا؟ نجمعو هادي مع هادي ياك مويان مونسيال، نجمعو هادي مع هادي ونقسموهم على 2 باش نلقاو 21.2 كي ريبريزونتي بار 21,2. Calculer la température annuelle T. المهم température annuelle غنجمعو هاد لي température مونسيال ونقسموهم على 12. اشنو باقي؟ réaliser le diagramme de précipitation. غادير داك الدياغرام. الو ندوزو للاجوبه ديريكت الشباب. دونك calculer les précipitations annuelles pour chaque station إفران وطنجة. كيما قلت لكم pour le station إفران غدير بي انيول غدير لا سوم ديال دوك لي بريسيبيتاسيون غتلقى 1004.8. بالنسبة لطنجة إلا جمعتيهم غتلقى 751. قلع على هاد لي دو فالور. Donner la valeur de la moyenne mensuelle de la température pour les mois juillet en définissant la température maximale et minimale. إفران M maximale هي 30.6 pour le mois juillet et minimale هي 11.8. Donc le moyen mensuel غنجمعوهم petit grand M petit plus petit M divisé sur 2 اللي هي 21,2 ديال من هادي إفران. ها هو إفران جوي ها هي 21,2 11 زائد 30 مقسوم على 2 غتعطيك هادي. دونك الأخرى طنجة لا ميم شوز غتجمعهم وغتلقى سي بون. إلا ما دارش ليك الأستاذ هادو في القسم بلا ما تبرزت معاهم راسك. دونك وصلنا للسؤال الرابع. réaliser le diagramme de précipitation pour chaque station puis le diagramme de la température. Analyser les résultats et conclure. Alors diagramme de précipitation كيما قلت لكم هنا كنديروا لي بريسيبيتاسيون وهنا كنديروا لي موا وكنمشيو كل شهر كنحطوا القيمه ديالو شحال لقينا فيه. في الاخر كنلقاو واحد الدياغرام هنا. هذا ديال إفران هذا ديال طنجة تفهمنا. اش غنقولوا هنا لي بريسيبي هادو ديال إفران باردون هذا اللي الفوق وهذا اللي في التحت ديال طنجة. ان البريسيبيتاسيون في إفران لي غون في البريسيبيتاسيون ديال طنجة ولكن راه تقريبا بحال. الحرارة حتى هي عندي ديال طنجة فيها حرارة شوية عالية على إفران إلا درتيهم ما يهمش. دونك réaliser le diagramme ombrothermique pour Ifran et Tanger. Définir la période de sécheresse.
المهم دياغرام امبروتيرميك غيتجمع فيه لي بريسيبيتاسيون هما غترسمهم وغتجمع فيه لا طومبيراتور. بيريود دو سيشخيس هي هاد البلاصه قلت لكم ديك الساعه، هاد النقطه ديال التقاطع ديال البريسيبيتاسيون مع الحراره، والبلاصه فاش كتكون الحراره فوق تساقطات، هذه هي البيريود ديال السيشخيس. بالنسبه للبيريود دو خيس صافي مشات خيس. دونك في شمن المدينه هادي في فران كيبدا من جوان جويي اوت سبتمبر. شحال من شهر هذا؟ 1 2 3، يعني 3 شهور 3 موا ديال السيشخيس. بالنسبه لطونجي عندي من لا مواتي ديال ماي تقريبا لا مواتي ديال اكتوبر. الوغ هالنص هنا احتفظوا به، غنحسبوا هادو 1 2 3 4، هاد النص مع هاد النص يعني 5 موا، 5 موا ديال السيشخيس. اذا طونجي فيها فترة الجفاف كبيرة مقارنة مع إفران، وهذا هو السبب ديال أن السيدر كاين في إفران وما كاينش في طنجة. علاش؟ حيت البيريود دو سيشخيس في إفران بلي كورت كو لو بيريود دو سيشخيس في طنجة. دونك ساشون كو لو سيدر بوس. بالنسبة للكونكليزيون هادشي اللي غتقول لي ديفينيسيون ديال البيريود دو سيشخيس هي البيريود فاش كتكون غتقول لي لوغسكو لو دياغرام دو لا تمبيراتور سيتي au-dessous ديال au-dessous دو ou bien au-dessous du diagramme de précipitation. فهمنا؟ يعني lorsque la température est plus grande que la précipitation. S'agissant, sachant que le cidre pousse dans les régions ayant des précipitations annuelles supérieures à 750 mm, interprétez pourquoi le cidre existe seulement dans les régions différentes. عندي هو عزيز عليه البلاصه فاش كتكون 750 ملم ديال التساقطات، ولكن حنا فاش حسبنا بالنسبه للإفران لقينا انها كطيح فيه 1104 مزيان، وهنا وفي طنجه كطيح فيه 751، رغم ان هو باغي غير 750 وطنجه كطيح فيها 751. رغم ذلك ما كاينش في طنجه. علاش؟ حيت البيريود دو سيشخيس كبيره في طنجه، هذا هو السبب. Donc d'après le diagramme, on remarque que les précipitations annuelles pour les deux stations Ifrane et Tanger sont élevées. انطلاقا من دياغرام ديك المبيان نلاحظ ان التساقطات في السنويه في المحطات ديال إفران وطنجة كبيره. وطنجة إفران 1104 وطنجة 751. et dépasser la valeur nécessaire pour l'existence des cèdres. هاد جوج لي فالور دايزين هاد 750. alors qu'il est absent à طنجة، يعني رغم ذلك هو هاد السيدر هذا ما كاينش في طنجة. علاش؟ on observe sur le diagramme ombrothermique que le période de sécheresse à Ifrane est courte sur 3 mois، يعني صغير، كاين غير 3 شهور. فهمنا؟ مواتي دو جوان فيغ لا مواتي دو سبتمبر، يعني كاين غير من النص تقريبا من النص ديال جوان، انا قلنا من جوان حتى سبتمبر. فهمنا؟ بينما alors que à Tanger il durait 4 mois et demi تقريبا à peu près 5 mois jusqu'à 5 mois. L'absence de cèdre à Tanger revient à la période de sécheresse qui est longue. عقلوا عليها هذه الشباب الى تعطوكم هذا التمرين بيريود دو سيشخيس، هاني قلتها لكم انا، قولوا لي ما درناهاش عاوتاني. دونك سالينا مع هاد لابارتي هادي، بقات لينا البارتي ديال لي فاكتور كليماتيك ا ليشيل ناسيونال.